حدثنا أيوب وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال حدثنا عفان قال حدثنا صخر بن جويرية كلاهما عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. وبه قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر عن إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه سمع عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الغادر ينسب الله له لواء يوم القيامة فيقال ألا هذه غدرة فلان. وبه قال حدثنا حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن حمزة وسالم ابن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لكل غادر لواء يوم القيامة. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي وحدثني بشر بن خالد قال أخبرنا محمد كلاهما عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل غادر لواء يوم القيامة يقال هذه غدرة فلان. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا النضر بن شميل وحدثني عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن جميعا عن شعبة في هذا الإسناد وليس في حديث عبد الرحمن يقال هذه غدرة فلان. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم عن يزيد بن عبد العزيز عن الأعمش عن شريك عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل غادر لواء يوم القيامة يعرف به يقال هذه غدرة فلان. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى وعبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن شعبة عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل غادر لواء يوم القيامة يعرف به. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى وعبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا شعبة عن خالد عن أبي نضرة عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل غادر لواء عند اسمه يوم القيامة. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا المستمر بن ريان قال حدثنا أبو نضرة عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل غادر لواء يوم القيامة يرفع له بقدر غدره ألا ولا غادر أعظم غدرا من أمير عامة امیر العامه د غدر نه لوی غدر چې کوم نه دا نشته دی. معنا دا چې د مسلمانانو مشر کله د مسلمانانو سره دوکه وکي د دې نه بل لوی چې کوم نه ګوي کې غدر او دوکه او لوی جرم او خیانت دا بل نشته دی. باب جواز الخداع في الحرب. وبه قال حدثنا علي بن حجر السعدي وعمر الناقد وزهير بن حرب واللفظ لعلي وزهير قال علي أخبرنا وقال الآخران حدثنا سفيان قال سمع عمرو جابر رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحرب خدعة معنى دا چالبازی دا حکمت عملی دا دین مراد هغه دوکه ګورې نه ده کوم چې په عهود کې راځي یا په چې کوم نه ګورې کې د یو بل سره چې کوم عهد دغه شوی وي وعدي شوی وي نو په هغه کې چې کوم نه ګورې کې دوکه بازی د نه مراد ګورې ښه مراد د دې چالبازی او حکمت عملی او منصوبه بندي ده. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن بن سالم قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا معمر عن حمام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحرب خدعة. باب كراهية تمني لقاء العدو والأمر بالصبر عند اللقاء. وبه قال حدثنا الحسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد قال أخبرنا قال حدثنا أبو عامر العقدي عن المغيرة وهو ابن عبد الرحمن الحزامي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تمنوا لقاء العدو فإذا لقيتموهم فاصبروا. تکبر او د فخر او د غرور د وجه نه چې کوم دی نو د خپل دشمن سره د لقاء او د ملاقات خواهش مه کوئ. ښه تاسو پوه شئ په خبره باندې.